كيما يقول لك اليوم الحمد لله, c'est une très grande victoire و on a fait vraiment plaisir à nos supporters, parce que هذا le match كيما يقول لك, c'est-à-dire ça fait longtemps هما يستناوه. الحمد لله اليوم on a gagné 3-0, donc au jour d'aujourd'hui on se retrouve premier وكيما يقول لك c'est de bon augure pour la suite ان شاء الله. J'espère que le prochain match, انا كيما يقول لك à travers ça je lance un appel les supporters تاعنا باش يكونوا عاقلين مع JSK. على بالي بلي le stade sera plein. لازم الناس كيما يقول لك كاين مسؤولين وناس كبار يكونوا في وسط les supporters باش ما يزيدش يصراو المشاكل, parce que sincèrement حنايا le staff, les joueurs, les dirigeants كرهنا, vraiment حابين نلعبوا كيما يقول بالغاشي ونفرحوا مع الغاشي وكاملنا, parce que مع الاربعة ربحنا, mais كي ما تبارطاجيش هذيك الفرحة تاعك ولا victoire تاعك مع الغاشي كي شغل ما شغل ربحه صامته. Donc حنا ماذا بينا كيما يقول لك الناس يكونوا عاقلين. ام يا خويا حي ربحنا وحايب تفرح، فرح بعفسه اللي ما لازمش تخسر بها l'équipe, parce que كي تخسر l'équipe ومن بعد ça va être difficile. داير العام اللي فات كي تاخذ العام اللي فات كاع العام اللي فات حنا راح لنا je pense que ال championnat, parce que الماتش تاع سطيف لو كان لعبناه بالغاشي des fois نربحوهم. Le fait ما كانش الغاشي ça nous a porté préjudice. ان شاء الله هذا العام ما نديروش les mêmes.